كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم بهذا الفيديو مثل ما قريتوا رح يكون في شيء له علاقة بالتجارب. توصي على هذا ال mask اللي انتشرت، يعني وين ما بفتح اليوتيوب لاقي عالم عم يستخدموه، عالم عم يجربوه، عم بيقولوا عنه منيح. so انا حابة اجربه، يعني عن جد انا بحب اجرب شغلات جديدة وهيك وغريبة، so حبيت جربه واجيبه. هو بيكون mask اسود لازالة الرؤوس السوداء اللي بتكون اكثر شيء على الانف مثلا، هيك بتعرفوا يعني. so انا حابة اجربه وجبته، حقه تقريبا شيء 3 او 4 دولار، كثير رخيص. جبته من موقع Dresslink. بعد ما اجربه رح لكم النتيجة اذا هو منيح بيفيد او وجوده وعدمه نفس الشيء. so حابة اجرب و yeah خلينا نشوف. Oh my god. اهم شيء ما يكون على وشك اي كريم او شيء. انا حاطه ال mascara وال lipstick بس، ماني حاطه اي كريم على وشي. okay قبل ما اكمل، مثل ما شايفين ما بعرف انه شيء غريب، okay بس هلا جاي حدا رح يشاركني بالفيديو. شيرين بدها تجرب ال mask مع انه ما في عندها رؤوس سوداء، عمرها بس 12 سنة، بس بدها تجرب. خليها تفضلي. ولا وشو شوفوها، وحاطه بشكيره مشان البلوزة ما تتنزع. بلوزتي so يلا حطي. okay بس حطي على انفك انتي. انا دهنته على كل وشي وشيرين دهنته على انفها، بس حاسه انه ما فيني حرك وشي مثل ما انا بدي لانه عم يبس. so هلا مثل ما مكتوب عم بيقولوا لنا لازم نستنى 15 20 دقيقة او حتى 10 دقائق، يعني رح نستنى لبين ما ينشف، ونحن رح نستغل الوضع، يعني ما رح نضل واقفين وعم نستنى لحتى ينشف او شيء. so انا جبت اغراض من نفس الشركة رح فرجيكم اياها لحتى ينشف ال mask، ويعني بنقضي وقت مع بعض وبنتسلى ونمزح ونضحك انا وانتو وشيرين. so yeah خليني اجيب الاغراض، دور عليهم الاول بعدين بنبلش نفرجيكم الاغراض. okay اول شيء جبت ال hair curler واللي بيجي هذا النوع، هي الموضة نازل جديد. so جبتها ورح تكون مفاجأة، رح تشوفوها بالفيديو الجاي اللي بعد هذا الفيديو او يمكن بعد الفيديو. رح اعمل عنها مفاجأة هي وكم قطعة ثانية، يعني فيكم تقولوا مسابقة او شيء، بس ما رح تكون فائزة واحدة، رح يكون فائزتين او ثلاثة، ما بعرف ما حددت. so yeah رح افتح لكم اياه. so هذا بيجي بهذا الشكل، جبته لون زهري لانه بتعرفوا كل البنات بيحبوا هذا اللون. so رح تشوفوا منه كمان كذا واحد، بس مو هذا، بعدين يمكن بالمسابقة او شيء. جبت هذا ال jumpsuit اللي بيجي هيك، بصراحة موديله كتير حلو. فيها اذا وحدة مثلا بتحب تلبس هيك شيء للشغل، للي بيشتغلوا فيهم يلبسوا هيك شيء، مثلا بيشتغلوا بالشركة او شيء، so هذا كتير رح يناسبهم. كمان جبنا هذا اللون، وحدة الي وحدة لشيرين. انا كان عندي من الزهري، so جبت وحدة لشيرين وانا اخذت البيضاء. كمان جبت غيار كتير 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 حلو اللي هو بيتألف من قطعتين. اول قطعة بتكون مثل فستان اسود سادة ما في عليه اي شيء، وثاني قطعة بيجي هذا المشلح، هو بيجي عريض مشان هيك حبيت الموديل، وبيجي كتير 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 طويل، يعني بيجي لعند رجليكي، وتحته بتلبسي هذا الفستان الاسود. بصراحة كتير حلوين مع بعض، يعني اذا بنجرب بجننوا بجننوا بجننوا. كمان رح فرجيكم قطعة واللي هي يمكن شايفينها عندي من قبل، هاي شايفينها عندي من قبل، so جبت منها وحدة ثانية لإلي، والقديمة هي لماما كانت من أصلها. وجبت كمان هاي الشنطة هيك، وهاي الشنطة بتجي هيك، بصراحة اثنيناتهم حلوين. هاي كمان بتجي مثل جلد التمساح او جلد الحية، فكتير حلوة جلدها. ويعني هاي بتصير لشيء وهي استخدام شيء ثاني. هاي فيني نقول للمدرسة، للجامعة مثل ما قالت شيرين. هاي للطلعات. yep هاي القطعة اللي رح تشوفوها جبتها لماما لانه ما بعرف حبيت اجيب لها شيء. وجبت لها هاي القطعة. بصراحة بتجنن بتجنن بتجنن، ليكو شو حلوة، هي مبينة كتير كبيرة. هيك تجي فستان يعني عادي، بيجي هيك لعند الركبة، وكتير حلو كتير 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 حلو. وبالنسبة لهم بلوزة، بالنسبة لهم بالفستان، وبالنسبة لنا بلوزة. so جبت لها يلا ماما، كتير حلو، بيجي لون كحلي وفي منه اسود وابيض ولون تاني ما بتذكر شو هو، وقماشته كتير ثقيلة وكتير حلوة. هلا بيجي عنا هذا الفستان، هذا الفستان ولا بلوزة؟ فستان. okay، فستان بيجي كثير موديل simple، يعني بصير للطلعات والروحات، مثلا للطلعة تتمشي وطلع لعند رفيقتك. وبظن سيدرا جابت منه يمكن مرة، فأنا حبيت أجيب منه لأنه نحن بالعادة بنحب كلياتنا نلبس مثل بعض. كمان جبت هذا الجاكيت رقيق لماما، بصراحة كثير حلو، بيجي بس أبيض سادة، يعني ما في عليه أي شيء. هو بيجي مثل جاكيت طويل وبس، ولونه أبيض هيك، so ما فيه أي حركة أي شيء، بس هو بيلزم كثير. أحيانا مثلا بيكون واحد لابس شيء فيه كثير حركات وبحب بس يلبس شيء ما عليه، بيلبس فوق شيء ما عليه أي حركة، so جبت له إياه. هلا بتجي هاي البلوزة واللي هيك بيضة، وبتجي مقطوعة الكم من هون، إنه الكتف هون يعني. بس صوتي سودا البلوزة. وتحت بكمل الكم، وياقتها بتجي إنه ياقة الكنزة بتجي شوي رقبتها عالية. صراحة هاي والفستان الكحلي أحلى قطع اجوني من هاي الشركة، فيني أقول هيك. فأنا كمان وصيت منها، بس مو من شركة، أعتقد من سيان دايركت. كمان بالنسبة للون الأبيض جبت بلوزة ثانية كتير موديلها حلو وبتناسب تقريبا كل البنات. هاي كتير حلوة كتير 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 حلوة، عليها هيك هالحجرات اللي باللون البني شو عرفني، وكتير حلوة. هي طبعا بتشف، فلازم الواحد يلبس تحتها شيء مثل الكنزة بيضة، وبتجي طويلة. هدول كمان من الدريسلينج بيشتغلوا، يعني بضووا بيشعلوا بضووا بيطفوا. آخر قطعة من اللبس رح تكون هذا الجاكيت الشتوي، بيجي كتير سميك، يعني ما بعرف كيف ممكن واحد يلبسه، بس بصراحة الجو بالسويد يعني ما فيكي تتحركي برا البيت بدون ما تاخدي معك جاكيت، إن كان رقيق أو سميك ما بتفرق حسب الجو، so لازم الواحد يكون معه جاكيت كيف ما بده يتحرك يعني. so جبته لانه حسيت انه بيلزم الواحد، لانه اوقات الثلج، لانه هون على طول ثلج بالشتاء. انا برايي انه لازم نقرب الكاميرا على وجهنا لانه انا حاسه رح اتوجع كثير. شيرين لا، بس انا لانه حطيته على كل وشي، so خلينا نشوف. دبر لي شيء بداية هون، هاي هيك انتري فرنا. اوه okay، بدي لكم اول كل شيء عم بيوجع، بس بدي لكم انه لازم تسحبوه لفوق، ما لازم تنزلوه تحت، so ال mask لازم يطلع لفوق. so خلينا نشوف. اسحبيه فرنا تحت. oh my God، no انا رح احاول شقه هون وراح كم انتري. I can't شيرين، ما عم اقدر. يا عم بيوجع عم بيوجع. بس اشوف اذا عم يعمل هذا. okay فهمت. لانه الوجه كله بيكون عليه مثل الوبر اللي هو مثل الشعر كثير ناعم، so هذا عم بيشيله. okay I can't, I can't, I can't, I can't. okay واحد اثنين. بتعرفوا شو عم فكر؟ انترى هيك فرد نترة. okay واحد اثنين، لا عم امزح ما بعرف. okay واحد اثنين ثلاثة. قومي شيرين، واحد، لا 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 عن جد انا بشيلها. واحد اثنين ثلاثة. كنت انتظر. 1 2 3 action. what؟ انا معي بكرتي. واحد. ايوه. صار لازم غسل وشي لانه حاسه ما بعرف وشي كانه مو وشي انا. so راح اغسل وشي وبرجع لكم نشوف كيف النتيجة، وراح احاول اشوف المراية، بس عن جد الملمس كثير حلو لسه ما غسلته. okay انا هلا غسلت وشي وبصراحة ملمس البشرة بجنن بجنن بجنن، كثير حبيت. وليكوا المسكرة كيف صارت تحت عيوني سود، بس لانه ما شلت المسكرة، بس هيك غسلت البشرة كلياتها واجت المسكرة تحت عيوني. واذا بدي اعطي علامة لل mask فيني اعطيه 7 من 10، ما راح اعطيه علامة 10 لانه ما حسيت انه هو هذا، لا انه ال mask اللي بياخذ علامة 10، so بعطيه نمرة 7. وبدي لكم اذا انتم حابين مني اعمل لكم تجارب على منتجات وهيك، so please حطوا like وخلينا نوصل الفيديو ل 20,000 like لحد. so yeah، فردت شعري ولكن كيف انتكش لانه كنت رابطته، هو من اصلا منكوش، بس انه it's okay. so yeah، بدي لكم تتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي واللي هي انستغرام، سناب شات، فيسبوك، لحتى نتواصل مع بعض اكثر. واذا انت جديدة واذا انت جديد بالقناة please اشتركوا بالقناة لحتى تصيروا من بسماتي. وبدي اقول انه انا بحبكم كثير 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 كثير، واستنوني فيديو جديد. bye bye.